بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وإمام الغر المحجلين، اللهم اجعلنا منهم ومعهم ومن أئمتهم يا كريم، وعلى آله وأصحابه أجمعين حق قدره ومقداره العظيم. إخواني وأحبابي وأخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لكم جميعا أينما كنتم على أرض أوروبا. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم وحبكم وإيمانكم وذكركم وأخوتكم ودعوتكم ودينكم ودنياكم بألف ألف ألف خير إن شاء الله. أسأل الله تبارك وتعالى أن تكونوا وأكون ببركتكم وبمعيتكم ممن شملتهم رحمات الله تعالى في هذا الشهر الكريم، وغمرهم الله عز وجل بفضله ورضوانه، وأعتق إن شاء الله هذه الرقاب من ناره وعذابه. وبعد، أيها الإخوة والأحبة، أيتها الأخوات الكريمات، هذا رمضان يلملم متاعه ويحزم حقائبه، ولعله يوم أو يومان على الأكثر، ثم السلام عليكم ورحمة الله، ذهاب وسفر بلا عودة كما يفعلون هنا، خروج بلا عودة. رمضان 1441 خروج من الدنيا بلا عودة، لن يرجع. رمضان الذي سيأتي في العام القادم هو رمضان 1442، فنسأل الله عز وجل أن نكون ممن قد أحسن في هذا الشهر المبارك، أحسن العلاقة بينه وبين الله، أحسن العلاقة بينه وبين الخلق والعباد، أحسن توجه قلبه إلى الله عز وجل، وصفاء روحه ونفسه من متعلقات الدنيا. واعلموا أيها الإخوة والأحبة، أيتها الأخوات الكريمات، أنه إذا انصرف رمضان هذا لا يعني أبدا أن نعود لما كنا عليه قبل رمضان، لا، بل يتوجب علينا إذا كنا حقيقة نرجو القبول من الله تعالى في هذا الشهر أن نحافظ على ما اكتسبناه في هذا الشهر من الصفاء، من النقاء، من طيب الأخلاق، من حسن المعاملة، من القول الحسن وغير ذلك. وكان سيدنا الشيخ رجب رضي الله عنه وأرضاه وجزاه الله عنا كل خير يقول لنا كثيرا في مثل هذه الأيام كلمة كررها كثير من العارفين بالله عبر القرون المنصرمة، من جملتهم ابن رجب الحنبلي في كتابه لطائف المعارف، قال: من أراد أن يعرف نفسه إذا كان من المقبولين في شهر رمضان أم لا، فلينظر بعد رمضان هل سيلازم ويواظب على ما كان عليه في رمضان، فإذا لازم دل ذلك على قبوله،
وإذا عاد لما كان عليه دل ذلك على أنه لم يكن من المقبولين في شهر رمضان. معيار واضح، ميزان في غاية الدقة، وكل واحد منا أدرى بنفسه، بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. مهما قدمت من الأعذار أنت أدرى بخفايا وخبايا نفسك وصدرك. فاحرصوا يا إخواني وأحبابي ويا أخواتي الكريمات على ما قطفتم من ثمرة القبول والمغفرة والرضوان والعتق من النار في هذا الشهر، أن تلازموا على ذلك بعد شهر رمضان. أيضا أهم أمر لا تنسوه ما تحقق بين قلوبكم في هذا الشهر من الصفاء والأخوة والوفاء. احرصوا على ذلك. والله يا أحبابي، الله يرضى عن سيدنا الشيخ رجب كان يقول: رأس مال الداعي صفاؤه. اجعلوا قلوبكم صافية تجاه بعضكم، إخاءكم، كونوا أوفياء لبعضكم البعض. قلت برا لسيدنا الشيخ رجب رضي الله عنه وأرضاه: وسيدي فلان وفلان يعني ليسوا ممن يلتزمون مع سيدنا الشيخ رجب، لكن هم بجامع أبو النور. قال لي: ابني هؤلاء إخواني، ألم يقع عليهم نظر شيخي سيدي الشيخ أحمد كفتار؟ قلت: بلى سيدي. قال لي: هؤلاء إخواني. الله أكبر. وهكذا ينبغي أن نحرص على أخوتنا ومحبتنا لبعضنا. وبالنسبة لما بعد رمضان شهر شوال، قال عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان وأتبعه 6 من شوال كان كمن صام الدهر، أي السنة. صوم الأيام 6 من شهر شوال قال فيها أهل العلم: يجوز أن تكون متتالية متواصلة مع بعضها البعض، ويجوز أن تكون متفرقة. فأنت في الخيار، وأنت في الخيار يا أختي. بتحبوا رابع يوم العيد نبدأ بالصوم، بسم الله. بتحبوا تسحبوها سحبة واحدة، بسم الله. بتحبوا كل تنين وثلاث، كل خميس، عفوا كل تنين وخميس، بسم الله. نحن بالخيار، وما جعل عليكم في الدين من حرج. أمر آخر، لا تنسوا أن ما تفضل به عليكم الله سبحانه وتعالى من توظيفكم في خدمة هذا الدين والقيام بالدعوة إلى الله ودلالة الخلق والعباد على الله، أن هذا ليس فقط في شهر رمضان، بل ينبغي أن يكون في كل شهر، لا بل في كل ساعة، بل في كل لحظة، بل في كل نفس من أنفاسنا، خاصة بعد هذا الوباء العظيم، وباء الكورونا. والغريب أن منظمة الصحة العالمية أصدرت إحصاء تبين فيه أن وفيات فيروس كورونا هي أقل وفيات من كل الأمراض المعدية ومن كل الأسباب المؤدية للموت، من مرض الإيدز أو السيدا كما تسمونه في فرنسا، إلى الحوادث، موت الحوادث، حوادث السير، إلى الانتحار، إلى المسكرات والمخدرات وكذا، كلها أعلى بكثير من وفيات كورونا. لماذا هذه الضجة
حول كورونا بالذات سوف تبدي لنا الأيام. هناك أمر خطير سياسيا واقتصاديا، ما ندري لعل ذلك مفتاح لحرب عالمية ثالثة من نوع جديد، الله بذلك أعلم. ستبدي لنا الأيام كما قال زهير بن أبي سلمى على ما أظن: ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا. نسأل الله عز وجل أن يتلطف بنا وبعموم البلاد والعباد، وأن يرفع البأس والوباء والغلاء عنا وعن أمة سيدنا محمد أجمعين، لا بل وعن البلاد والعباد جميعا. سنخرج من كورونا، لكن أن نأخذ معنا دروسا عظيمة تخدمنا في الدعوة إلى الله بعد كورونا. سبحان الله، الناس خافوا وفزعوا وحجروا أنفسهم في بيوتهم، خوفا من ماذا؟ خوفا من فيروس لا يرى بالعين المجردة، ويحتاج إلى يمكن مئات الآلاف من التكبير حتى يظهر بالمجهر أو بالمكبر، ومع ذلك خاف الناس منه. ما الذي جعلكم تخافون؟ هذا لساننا ينبغي أن يكون مع الناس. ما الذي جعلكم تخافون من شيء لا تدركونه بالعين المجردة؟ سيقولون يا أخي كما يقول المثل العربي: ما متنا ولكن رأينا من ماتوا. يعني نحن ما متنا، ما مرضنا بكورونا، لكن شفنا يلي مرضوا بالكورونا وكيف ماتوا. إذا خفتم من كورونا لما رأيتم من نتائجه. الله أكبر، الله أكبر، والله هذا أعظم دليل على وجود الله عز وجل. وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد سبحانه وتعالى. بينوا للناس عظمة الله عز وجل. الله خالق وكورونا مخلوق. الله عز وجل عنده كورونا 19، عنده كورونا 29، وعنده كورونا 290، وعنده كورونا 2900. لله جنود السماوات والأرض. فلا تظنوا إذا انتهينا من كورونا أننا نجونا من الموت. قل، الله عز وجل يقول لنا: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. وقال الشاعر المسلم: من لم يمت بالسيف مات بغيره، تعددت الأسباب والموت واحد. من لم يمت بكورونا سيموت بغير كورونا. من لم يمت لأن الأجل لم يحن، أجله لم يحن، ولكن عندما يحين الأجل قد يكون الموت على أهون سبب. فكيف سنستفيد من كورونا بعد انصرافه؟ في دلالة الخلق على الله عز وجل. هذا لكل من كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. فكروا إخواني وأحبابي، اجتهدوا باستغلال الفرص وتوظيف الأحوال لخدمة الدعوة ودلالة العباد على الله عز وجل. أوروبا ما كانت تأذن بالأذان على المآذن، من أجل كورونا أذنوا. هم يعلمون في قرارة أنفسهم أن هذا الأذان هو أذان الحق. استفيدوا من ذلك. بينوا للناس
كم أن النظافة في الإسلام، كم أن الوضوء، أشياء كثيرة جدا في هذا الدين هي مما يمنع عنا أمراض كورونا. إذا أردنا أن نجري إحصائية بسيطة بين الدول المسلمة والدول غير المسلمة، سنجد أن الوفيات أكثر بكثير في الدول غير المسلمة. يعني مثلا على سبيل المثال عندنا في سوريا، بالرغم من الحصار الذي تعيشه سوريا، ومع ذلك الوفيات عندنا قليلة جدا جدا جدا. يعني حد الآن ما بلغوا 50 واحد، ما بلغوا 50 واحد وأقل، بفضل الله تبارك وتعالى. الذين يمن الله عليهم بالشفاء من هذا المرض تجاوزوا ربما 50 وأكثر، أو يعني بهالحدود هذه. فالبلاد المسلمة نعم وصل إليها هذا المرض، ولكن أو هذا الفيروس، ولكن عن طريق الآخرين. أما بسبب نظافة الإسلام وطهارة الإسلام في المأكل والمشرب والملبس وفي الجسم وفي البيت وفي كل شيء. بالبيت الإسلام بيقول لك ما تدخل بنعلك داخل البيت، تخلع نعلك عند الباب وتدخل، لأن الحذاء يحمل من خارج البيت أوساخا ونجاسات. لذلك نحن في بيوتنا نصلي على البلاط، على الأرض، لأنها طاهرة. هكذا طهارة في كل شيء، وطهارة في النفس، وطهارة في الأخلاق، وطهارة في اللسان، وطهارة في كل شأن من شؤون حياتنا. إخواني وأحبابي وأخواتي الكريمات، بقي أمر، وهو شهر رمضان كما ورد معلق بين السماء والأرض، لا يرفع إلا بصدقة الفطر. سارعوا بصدقة الفطر إخواني وأحبابي، يعني لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، كل إنسان حسب ما يستطيع. الذي يستطيع أن يخرج عن نفسه 10 يورو ما بيجوز يطالع 9 يورو، يستطيع أن ينفق 11 يورو ما بيصير ينفق 10 يورو، كل إنسان حسب إمكانيته. ولا تظنوا أن الإنفاق يتوقف فقط على شهر رمضان، أو أن الإنفاق يتعلق فقط بصدقة الفطر، لا، بل المسلم يتاجر مع ربه في شهر رمضان وفي غير شهر رمضان، لأن التجارة مع الله عز وجل هي التجارة الرابحة. لأن الله عز وجل قال لنا: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. نعم، اجعلوا صدقاتكم تتوالى يلي بعضها بعضا في كل شهر، في كل أسبوع، بل في كل يوم إن استطعتم، وليس بالضرورة أن تكون صدقة كبيرة، لا. قال عليه الصلاة والسلام: رب درهم سبق 1000 درهم، رب درهم سبق 1000 درهم. فاجتهدوا على أن تتاجروا مع الله تبارك وتعالى بصدقاتكم لتحصلوا العوض العظيم في الدنيا والعوض الأعظم يوم القيامة. قال عليه الصلاة والسلام: وإن الله ليربي لأحدكم صدقته كما يربي أحدكم فلوه، أي الخروف الصغير أو المهر الصغير نربيه حتى يكبر، وهكذا رب العالمين يربي لك صدقتك من الدنيا إلى يوم القيامة. قال عليه الصلاة والسلام: حتى إن شق التمرة، نصف التمرة، لا يكون يوم القيامة مثل جبل أحد. عندكم مشروع
مشروع دعوي كبير وعظيم. هذا المركز الذي تؤسسونه ينبغي أن توجهوا صدقاتكم كلها لهذا المركز، إلا صدقة الفطر طبعا. زكاة المال تجوز ما لم يكن هناك مسجد. زكاة المال لا توضع في المسجد، توضع في كل الأمور الثانية، أما في المسجد فلا. فسارعوا ودلوا غيركم وشجعوا الآخرين، واسمعوا ما ورد في الحديث: الدال على الخير كفاعله. حاولوا أن تستفيدوا من هذه الأيام، ومن الأيام الفضيلة بين العيدين. حضوا الناس على الصدقات، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يكرمكم ويكرمنا جميعا بقرة العين بهذا المركز الذي تقومون به. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعله مركزا إيمانيا إسلاميا مشرقا يشع نوره على أرجاء الدنيا بإذن الله عز وجل، وما ذلك على الله بعزيز. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يخلف ويعوض على كل من ينفق منكم نفقة صغيرة أو كبيرة. أخيرا، ولا أريد أن أطيل أكثر من ذلك، أسأل الله تعالى أن يمتعكم بأيام العيد، وأن يجعلها أيام خير وبر وبركة ورحمة ورضوان عليكم وعلينا وعلى المسلمين، بل وعلى العالمين أجمعين. ولكن يا إخواني وأحبابي، أريد أن أبين لكم أمرا انقلوه وذكروا به من وراءكم. ليس في أوروبا من يقوم مقام سيدنا الشيخ رجب بالدعوة إلى الله إلا أخي فضيلة الشيخ سليمان، فهو بحياة سيدنا الشيخ رجب. إن شاء الله قريبا في رسالة أظن موجودة عن أخي فضيلة الشيخ سليمان، إذا ما موجودة راح أرجع طالعها من أرشيف سيدنا الشيخ رجب وبعث لكم إياها من جديد بإذن الله عز وجل. وأنا بعدما توفي شيخنا رضي الله عنه وأرضاه وشرفني ربي بخدمة هذه الدعوة، أكدت لأخي فضيلة الشيخ سليمان بما كان سيدنا الشيخ رجب يريده، أنه هو الذي يقوم على الدعوة، ليس في ليل ولا في فرنسا، لا، وإنما في أوروبا كلها. وهو بإذن الله تبارك وتعالى يقوم بهذا خير قيام، وعلى تواصل دائم معي ويطلعني على المستجدات. وأسأل الله تعالى أن يمده بمدده ظاهرا وباطنا، وأن يفتح عليه فتوح العارفين، وأن يجعلكم معه كما كان الصحابة رضي الله عنهم بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم مع سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. سألوا سيدنا عليا رضي الله عنه وأرضاه: لماذا هذا الحال في خلافتك يا أمير المؤمنين، وقد كان في خلافة أبي بكر وعمر أفضل؟ فقال: لأن الرجال مع أبي بكر وعمر كانوا مثلي، فكنا خير عون لأبي بكر وعمر، وأما أنتم تخاطبهم فلم تكونوا معي كما كنا مع أبي بكر وعمر. كونوا مع أخي فضيلة الشيخ سليمان على الحب، على الإخاء، على الوفاء، على الإخلاص لله سبحانه وتعالى، وتابعوا هذه الدعوة بكل اجتهاد، وبينوا للناس أن هذه الدعوة هي دعوة سيدنا الشيخ رجب فقط التي تقوم في أوروبا بإذن الله عز وجل، بإذن سيدنا الشيخ رجب في حياته، وبإذن مني وتوجيه مني دائم وإشراف دائم بإذن الله عز وجل وبفضل الله تبارك وتعالى. حفظكم ربي
ورعاكم وأمدكم بمدده ظاهرا وباطنا، وجعلكم ربي قرة عين الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام، وقرة عين رجال السلالة النقشبندية أجمعين، من سيدنا أبي بكر إلى سيدنا الشيخ رجب رضي الله عنهم أجمعين. وجعلكم ربي قرة عين الإسلام والزمان والمكان. وأسأل الله تعالى أن لا نغادر هذه الدار إلى الدار الآخرة إلا ويقر ربي سبحانه وتعالى أعيننا بانتشار الإسلام لا في أوروبا بل في العالم على أيدينا بإذن الله. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. شيخ سليمان، فضل الله عز وجل، الله يجعلنا من أئمة عباده المؤمنين وأنا أيضا. فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. طبعا في قوله تعالى فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، أخي فضيلة الشيخ سليمان، عليكم جميعا وكل أخ من الإخوة والأحباب الشيوخ والأساتذة الكرام أو قائمين بالدعوة في أوروبا، كل واحد ينبغي أن يرى عمل إخوانه وأحبابه، مثل أخي الشيخ إبراهيم بلنجان، مثل أخي الشيخ الأخضر، مثل أخي الشيخ عيسى، مثل أخي الشيخ أبو النور، وجميعا يعني الأسماء، يعني الله يبارك بكم جميعا. كل من قائم بالدعوة ينبغي أن يتابع إخوانهم وأحبابهم ويرى إنتاجهم. أسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم جميعا، وأن يوفقنا وإياكم لما فيه خدمة البلاد والعباد. كل البلاد، الخلق كلهم، هكذا ورد في الحديث، الخلق كلهم عيال الله، وأحب الخلق إلى الله أنفعهم لعياله. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واختم لنا يا رب بخاتمة الحسنى والخير، واغفر لنا ولمشايخنا ولوالدينا ولأحبابنا ولأصحاب الحقوق علينا ولمن أوصانا واستوصانا وطلب منا الدعاء، وللمسلمين أجمعين. وصل اللهم وسلم وبارك وشرف وعظم وكرم على الحبيب النبي المصطفى وآله وصحبه، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.